والتي تقام في توقيت مبكر في الرياض في 3 مساء بتوقيت الرياض، وذلك أيضا للتعود أكثر على الأجواء، بما أن اللقاء الأخضر الأول ضد المنتخب الأرجنتيني سيلعب عند 1 ظهرا بتوقيت الدوحة. هيرفي رونار جاهز لخوض كأس العالم بعد أن قدم تصفيات رائعة للغاية، ولاعبين تعودوا على العمل مع هذا المدرب واجتهدوا في الفترة الماضية. أصبحت المشاركة العالمية في المونديال محط أنظار الجميع، ونتمنى لمنتخبنا التوفيق في كأس العالم. قائمة الأخضر في هذه المباراة يلعب بمحمد العويس في حراسة المرمى، في الدفاع سعود عبد الحميد، عبد الإله العمري، البليهي وياسر الشهراني. في وسط الميدان كنو، المالكي، سلمان الفرج. في راس البريكان جناح ايمن سالم الدوسري، على جهة اليسار صالح الشهري في قلب الهجوم لتشكيلة هيرفي رونار. في المقابل امامنا قائمة منتخب كرواتيا بقيادة المدرب داليتش، بينما في الصورة امامنا هيرفي رونار المدرب الوحيد في تاريخ الاخضر الذي قاد المنتخب السعودي في التصفيات، وبعد ذلك يتواجد في النهائيات. في الوقت اللي فيه داليتش يعرف جيدا هذا الملعب ويعرف جيدا المملكة، فهو قد سبق له تجربة في أكثر من نادي سعودي بالنسبة للمدرب الذي كانت مع أفضل مشاركة في تاريخ كرواتيا في كأس العالم في المونديال الماضي، عندما خدعوا الجميع أو فاجأوا الجميع بمعنى أوضح، وتمكنوا من الوصول إلى المباراة النهائية قبل أن يخسروا ضد منتخب فرنسا. كل التحية لكم أينما كنتم، نرجو للجميع مشاهدة ممتعة في مباراة اليوم. تعود الكرة إلى سعود عبد الحميد كنو، سعود لمسة للوراء عند عبد الإله العمري، تمرير لكنها بالخطأ لمصلحة المنتخب الكرواتي. تسديدة والعويس يتألق في صد الكرة الأخيرة، حلوة كانت لمصلحة كرواتيا، لكن تألق بروعة كبيرة من محمد العويس. عنده مباراة ودية اليوم في أبو ظبي ضد منتخب الإمارات. كرة فيها ضغط عالي ساعدها الأخضر في هذه الأثناء لمنتخبنا عن طريق كنو. سلمان بالكعب إلى كنو، تسديدة لكنها مرت بعد ذلك إلى خارج أرضية الملعب. حلوة اللقطة الأخيرة، تبادل كرات بين لاعبي منتخبنا. بالسلام المالكي، طبعا المالكي عائد من إصابة، المالكي كان مهم جدا لرونار، المالكي كان قطعة مهمة جدا في تركيبة المنتخب السعودي الفنية لفترة طويلة. كرات متبادلة، عبد الإله مرة أخرى، العمري بتمريره في وسط الميدان، كنو، الشهراني بلمسة على جهة اليسار تصل إلى سالم الدوسري، مساحة انطلاقة محاولة سالم إلى المالكي، تمريرة لصالح، حلوة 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 وتسديدة، وحارس المرمى تألق سعود وكرة، يا إلهي حلوة يا شباب، حلوة يا شباب، حلوة يا شباب، كرة ولا أجمل لمنتخبنا، تبادل كروي جميل، لمسات، تمريرات، أداء رائع في اللقطة الأخيرة. فراس في كأس العالم أحبت تستغلها يا فراس، حلوة اللقطة الأخيرة، تضيع اليوم مش مشكلة أبدا على الإطلاق، ولكن في كأس العالم نحب استغلال أنصاف الفرص، التغطية، التدخل، العودة إلى فراس مرة أخرى، البريكان من لا شيء تقريبا، هذا فراس البريكان من لا شيء تقريبا، ظهر بشكل مختلف مع المدرب هيرفي رونار. لم تترجم هذه الأفضلية إلى أهداف، إلى استغلال فرص، إلى فعالية هجومية، إلى تهديد حقيقي، كرة ومحاولة على حدود منطقة الجزاء لمصلحة المنتخب الكرواتي، عرضية ومحاولة خطيرة لكنها تمر، وبعد ذلك العويس خرج من مرمى، الكرة خرجت إلى ضربة مرمى عند محمد العويس. لقطة باساليتش، شوفها مرة أخرى، كأنه يبحث عن حلول في وسط الميدان، تغيير اتجاه اللعب، طويل الكرة باتجاه، حلوة من سلمان، لمسة إلى ياسر الشهراني بكرة عرضية خطيرة بالراس، يا الله
حلوة يا شباب، حلوة اللقطة من جانب ياسر الشهراني سلمان كنو. النهاية كانت من صالح بضربة راسية. حلوة اللقطة الأخيرة من كنو. شوف سلمان فرج، شوف سلمان فرج اللمسة الحلوة الجميلة باتجاه ياسر الشهراني. العرضية أيضا راسية صالحة كانت العارضة. حلوين الشباب. الأخضر يؤدي بشكل جيد في هذه المباراة. سعود لمسة، تغطية، تدخل، بعد ذلك إلى رمية جانبية. محمد العويس العامري يحاول بكرة تصل إلى القائد سلمان الفرج. البريكان سلمان، حلوة على جهة اليمين، خطيرة باتجاه سعود، تمريرة وكرة. يا إلهي، لقطة كانت حلوة وخطيرة لكنها مرت أمام صالح الشهري. الشباب يؤدون بشكل جيد ومجتهدين ويبرهنون على إمكانياتهم وقوتهم وشخصيتهم، لكن نهايات عادي تضيع هذه الكرات، عادي جدا تضيع مثل هذه الكرات في الوديات. المهم في كأس العالم صالح لا تفوتكم مثل هذه الكرات، مثل هذه الفرص، لابد من استغلال أنصافها وأرباعها. تغيير أكثر من مرة للأخضر على مستوى الأداء وتنويع الهجمات وأيضا ابتكار الفرص، ولكن بدون أن يصل إلى الشباك. ربما مع هذه اللقطة سالم عرضية رأسية لكنها عالية بعيدة، وفي الأخير تحولت إلى ضربة مرمى من جانب محمد كن. أداء جيد جدا من قبل لاعبي إيرفي رونار. ركنية للأخضر، محاولة لكن الرأسية لا زالت خطيرة، تغطية وتدخل من جانب الدفاع. إجراء العديد من التغييرات في الشوط الثاني من أحداث هذه المباراة. شوط أول ينتهي هكذا سيداتي وسادتي بتعادل بدون أهداف بين المنتخبين السعودي والكرواتي، استعدادا لكأس العالم هنا في الرياض قبل أيام من انطلاقة المونديال في قطر. نشكركم سيداتي وسادتي على حسن المتابعة في أحداث شوط المباراة الأول. نلتقيكم بحول الله تعالى في الشوط الثاني من هذه المباراة بين منتخبنا وكرواتيا. شوط أول ينتهي 0-0. مزيد من الحديث حول شوط المباراة الأول رفقة تغيير المدرب الفرنسي في هذه الأثناء. بداية شوط المباراة الثاني بقرأ في سالم الدوسري على تنفيذ ركنية 4 إلى 5 ركنيات سعودية في أحداث هذا اللقاء تقريبا، ولا ركنية لكرواتيا. سالم بكرة عرضية نحو القائم الثاني، تغطية من جانب الدفاع أقرب إلى كوفاتشيتش. ودقائق أيضا تحب أن يكون فيها المنتخب في أفضل أحواله وأن يخرج من هذه المباراة بكل المكتسبات الممكنة وأن لا يخسر أي لاعب. سالم يحاول، ضاعت منه، أقرب لسانيسيتش، طويلة خلف المدافعين، خطير لمصلحة منتخب كرواتيا. سعود معاه هذه الكرة، الأخطر لكرواتيا، المحاولة داخل منطقة الجزاء، تمريرة داخل منطقة ومحاولة خطيرة تسديدة من بروزوفيتش، ولكنها بعد ذلك مرة جانبية وتأتي إلى ضربة مرمى. سالم تمريرة للأمام باتجاه سلمان الفرج، حلوة باتجاه سالم، سالم عدى إلى هيثم، حلوة ضاعت يا سالم. كانت جميلة اللقطة الأخيرة. حلوة يا شباب، حلوة. الأهداف في الوديات مش مهمة بدرجة كبيرة، ولكن الثقة والأداء الفني والمستوى الرفيع والاستعداد البدني للقادم هذا الأهم. حلوة يا سالم اللقطة الحلوة أيضا من هيثم، جميلة من هيثم عسير. الهجمة اللي كانت في منتهى الروعة تثبت لك على قيمة هؤلاء اللاعبين، على إمكانيات هؤلاء اللاعبين، على شخصية هؤلاء اللاعبين، على أشياء كثيرة يمكن أن نستفيد منها في المونديال بحول الله. بالسلامة مايك. التغيير لكرواتيا، ثم بازاليتش أيضا ترك مكانه للأخضر في هذه المباراة. نعم كان عندنا الفرصة للوصول إلى الشباك. العابد يحاول، العابد إلى كنو وين كنو؟ يا الله، عاد
عدت من القائم. حلوه اللقطه الاخيره، حلوه يا شباب، حلوين يا شباب، حلوين يا شباب، حلوين يا شباب. منتخب رهيب، ولكن يحتاج كثير من الدعم ان شاء الله، يحتاج كثير من الدعم. وهذه لمسه على جهه اليمين الى سعود طويله، وفي الاخير تحولت الى ضربه مرمى. لا تنسوا انه لسه احنا ما حصلنا على شيء، هذا كل استعداد لكاس العالم، لذلك المنتخب يحتاج مساندة الجميع. العابد اللي كانه رماها حلوة، لكن القائم قال لها لا، لقد وضعها كانه بروعة كبيرة لكرواتيا من جانب ايفان بيروزيتش. تمريرة فيها تغطية، لوكا مودريتش يغير اتجاه اللاعب على جهة اليسار. محاولة لمنتخب كرواتيا في هذه الأثناء داخل المنطقة، وفرصة عرضية خطيرة. أوه، هدف كرواتي. تسلل يا جماعة، تسلل في لقطة الهدف. نعم، تسلل في لقطة الهدف، يعني تأدي بشكل جيد. تسلل في الكرة الأخيرة، يستمر اللعب، إذا يلغى هدف كرواتيا بسبب وجود تسلل في اللقطة الأخيرة على كراماريتش. كان يمكن نستغل أكثر من كرة لكرواتيا. الآن مباراة من مستوى عالي، ومنتخب يطمنا قبل المونديال. لمسة لمصلحة كرواتيا داخل منطقة الجزاء، محاولة بتسديد كرة، ولكنها بعد ذلك في المرمى. هدف أول لمنتخب كرواتيا، هدف أول لكرواتيا بعد عمل كبير من جانب أورسيتش. طبعا لعبنا بشكل جيد، وقلتها 7 8 10 مرات انه النتيجة مش مهمة في المباريات الودية، المهمة حدث على أرض الواقع.